أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. قل ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. दूसरे हाफिज कुरान हाफिज मौइज़ अब्दुल्ला से दरख्वास्त करूँगा कि वो भी आपके सामने उलमा के सामने अपना आखिरी सबक पेश करें।